بسم الله الرحمن الرحيم. لغة فرنسية. نستكمل مع بيان لي ريكومبخوندر، ونستكمل مع قصة باليماكو. باليماكو سويت، إذن تابع. إلاس كما نقول لسوء الحظ. إلاس كما نقول لسوء الحظ. أن جور يوم، أو يوم واحد كما قلنا فيما سبق. دات يومين، أن جور دات يومين. لو باتو دي زون بلون روبخي لا مير، إذا نتكلم عن سفينة الرجال البيض. روبخي طبعا عندنا هنا لو فيرب روبخوندر، يعني أنك تأخذ من جديد. المقصود هنا استأنف، بمعنى آخر أن السفينة تستأنف البحر، المقصود بأن ستأخذ من جديد البحر. لو باتو دي زون بلون روبخي لا مير، يعني أن أخذت من جديد البحر، بمعنى آخر أن انطلقت إلى وجهة أخرى. En portant la petite fille au collier de perles، حاملة البنت الصغيرة au collier de perles، بقلادة اللؤلؤة، الحاملة لقلادة اللؤلؤة. En portant، إذا نتكلم على الفيرب emporter كما نقول حاملة. En portant la petite fille au collier de perles، حاملة البنت الصغيرة ذات القلادة باللؤلؤة. أو براسلي دور، ثم ذات كما نتكلم عن الدمالج من الذهب. أو غيبون كولور دو سيال، ثم ذات شريط لون السماء، ذات لون أزرق. دي غيفاج، من على الشاطئ. باليماكو لو روغاردا سينوني، إذا باليماكو لو روغاردا يندورها. طبعا نتكلم على لو فيرب روغاردي، نظر إلى. باليماكو لو روغاردا، إذا باليماكو ينظرها سيلواني، تبتعد. هنا عندنا لو فيرب سيلواني يعني ابتعد. إي كومبخي طبعا عندنا لو فيرب كومبخوندر. إي كومبخي إذا هو فاهم. كو لو باتو أمبورتي نو سولمون لا بوتيت في بلونش، إذا هو يفهم بأن السفينة أمبورتي يعني أنها كانت تحمل نو سولمون لا بوتيت في بلونش، ليس فقط البنت الصغيرة البيضاء، مي أوسي سا جوا، مي أوسي سا جوا، ولكن أيضا فرحته. مي أمبورتي أوسي سا جوا، ولكن يحمل أيضا فرحته. إذا هذا هو المقصود بعبارة مي أوسي سا جوا، إذا هذا هو المقصود بالعبارة، المقصود بها مي أمبورتي أوسي سا جوا، ولكن كان يحمل أيضا فرحته. إذا نتكلم عن لو باتو. إل كومبخي كو لو باتو أمبورتي نون سولمون لا بوتيت في بلونش، إذا هو فهم بأن السفينة لم تحمل فقط البنت الصغيرة البيضاء، ما أوسي سا جوا، ولكن كانت تحمل أيضا فرحته، لأنه كان يجد متعته في اللعب معها. إل دوفا تخي تخيست، إذا هو أصبح حزينا جدا. إل دوفا تخي تخيست. شاك جور كل يوم سا تخيستيس لو غامني سور لو ريفاج، شاك جور سا تخيستيس لو غامني سور لو ريفاج، شاك جور كل يوم، شاك جور سا تخيستيس لو غامني سور لو ريفاج، بو روفوار لوندروا او لو باتو افي ديسباري، او لو باتو افي ديسباري. إذا كل يوم سا تخيستيس يعني حزنه، لو غامني يعني أن تأخذه. نتكلم على لو فيرب غامني، لو غامني أن كانت تحمله سور لو ريفاج إلى الشاطئ، إلى على الشاطئ. بور روفوار لكي يرى مرة أخرى، عندنا لو فيغ فوار يعني رأى، روفوار يعني أنك تنظر مرة أخرى أو مرة ثانية. لوندغوا لكي يرى مرة أخرى، لوندغوا يعني المكان. أو لو باتو أفي ديسباري، أو لو باتو أفي ديسباري، حيث السفينة افي ديسباري اختفت، حيث السفينة اختفت. كان يأتي المكان الذي انطلقت منه السفينة ليرى في الأفق المكان حيث اختفت هذه السفينة. il était si malheureux، هو كان جد حزين. il était si malheureux qu'il finit par se persuader، إذن هو كان جد حزين. كيل فيني بأنه انتهى، بار سو بيرسوادي
بأن أقنع نفسه. طبعا لو فيرب بيرسويدي أنك تقنع شخصا، تقنع بفكرة مثلا حتى يؤمن بها. هنا عندنا لو فيرب سو بيرسويدي، يعني أنك تقنع نفسك بفكرة. إذا هو كان جد حزين إلى درجة أنه أقنع نفسه بماذا؟ كولونافير روفياندري، بأن السفينة ستعود. لذلك كان يأتي المكان لينظر عودتها. كما نلاحظ باليماكو يأتي المكان، باليماكو حزينة إلى درجة أنه أقنع نفسه بأن السفينة ستعود. pour l'apercevoir، من أجل لمحها كما نقول. لو فيرب apercevoir مقصود به لمحة. pour l'apercevoir plutôt، لكي يلمحها plutôt، يعني في أقرب وقت. pour l'apercevoir plutôt، لكي يلمحها في أقرب وقت كما نقول. il grimpa sur un cocotier، إذا هو يتسلق شجرة الكوكوتيي. طبعا عندنا لو فيرب grimper، لو فيرب grimper يعني فعل تسلق. pour l'apercevoir plutôt، لكي يلمحها في أقرب وقت. il grimpa sur un cocotier، إذا هو يتسلق شجرة الكوكوتيي. n'ayant rien vu، غير ناظر لشيء. n'ayant rien vu. le lendemain، يعني في الغد. il grimpa sur un cocotier un peu plus haut. il grimpa sur un cocotier un peu plus haut. عندما لا ينظر شيئا le lendemain، يعني في الغد. يغير هذه الشجرة مادام أنه تسلقها ولم يرى السفينة. إذا n'ayant rien vu، يعني غير ناظر لشيء. le lendemain، في الغد. il grimpa sur un cocotier un peu plus haut. إذا في الغد هو يتسلق شجرة أخرى. un peu plus haut، شيئا ما، أكثر علوا. le troisième jour، وفي اليوم الثالث. sur un cocotier plus haut encore. هنا عندنا le troisième jour، وفي اليوم الثالث. sur un cocotier plus haut encore، على شجرة أعلى أيضا. على شجرة أعلى أكثر، أكثر علوا بمعنى آخر. عندما لا يرى شيئا في اليوم الموالي يتسلق شجرة أكثر علوا. أنسي وهكذا. chaque jour il cherche un arbre plus grand، يعني كل يوم هو يبحث عن شجرة أكبر، هو يبحث عن شجرة أكبر. أنسي وهكذا. chaque jour، في كل يوم. il cherche un arbre plus grand ou bien plus haut. il cherche، هو يبحث. un arbre، un arbre، شجرة. plus grand، plus grand، أكبر. plus grand، أكبر. le centième jour، وفي اليوم المئة. كما نلاحظ بأن الطفل استمر لوقت طويل. le centième jour، وفي اليوم المئة. il ne restait plus dans toute l'île qu'un seul arbre sur lequel il n'était pas monté. إذن في اليوم المئة. il ne restait plus dans toute l'île، il ne restait plus dans toute l'île، إذن هو لم يتبقى في كل الجزيرة. qu'un seul arbre، إلا شجرة واحدة. sur lequel، الذي عليه كما نقول. المقصود هنا التي عليها، لأن كلمة arbre هي كلمة مذكرة. sur lequel il n'était pas monté، التي عليها لم يصعد. إذن في كل الجزيرة وفي اليوم المئة لم يبقى هناك شجرة إلا وصعد عليها باليماكو إلا شجرة واحدة. سنولا، هذه الأخيرة اتسيهو، هي كانت جد عالية. كو بيرسون نافي بي أون أتاندغ لا كريم، كو بيرسون نافي بي أون أتاندغ لا سيم. لا سيم كما نقول القمة. سنولا، هذه المقصود، هذه الشجرة التي بقيت. اتسيهو، هي كان جد عالية. كو بيرسون، بحيث أنه لا أحد. نافي بي، أنه لم يستطع. بحيث أنه لا أحد استطاع بمعنى آخر. عندنا لو فيرب بوفوار مصرف أو بلوس كو بارفي. أفي بي، يعني أنه لم يستطع. أن أتاندغ لا سيم، أن يصل فيها إلى القمة. أن يصل فيها إلى القمة. إذا هذه الشجرة لا شك من واحد
لم يكن هناك أحد يجرؤ على الوصول إلى قمتها لعلوها، لكن بالماكو في هذه المرة سيأخذ هذه المغامرة. نموت بلاهو بالماكو لوي دي اون فوا ريزونابل. نموت بلاهو بالماكو لوي دي اون فوا ريزونابل. لا تصعد هناك في الأعلى بالماكو لوي دي اون فوا ريزونابل. لوي دي اون فوا ريزونابل قال له صوت حكيم، قال له صوت حكيم. لو فونت سكوا اي تي تومبا كوم اون ميور، اي تي تومبا كوم اون ميور، وانت ستسقط، وانت ستسقط كجوزة ميور يعني ناضجة، وانت ستسقط كجوزة ناضجة. لا تصعد يا باليماكو الى هناك الى الاعلى. لو فونت سكوا الريح سترج بك، ستجعلك ترتج. اي تي تومبا كوم اون ميور، وانت ستسقط كجوزة ناضجة. Je veux revoir la grande pirogue des hommes blancs. Je veux revoir la grande pirogue des hommes blancs. أنا أريد أن أرى السفينة الكبيرة للرجال البيض. Je veux revoir la grande pirogue des hommes blancs. Répondit simplement Balimako. Répondit simplement Balimako. أجاب ببساطة Balimako. Je monterai sur ce cocotier. أنا سأصعد على هذه الشجرة. Tu sais bien qu'aucun homme noir n'a jamais pu atteindre le bouquet de son feuillage. Tu sais bien qu'aucun homme noir n'a jamais pu atteindre le bouquet de son feuillage. Le bouquet de son feuillage. Tu sais bien, أنت تعرف جيدا qu'aucun homme noir ولا رجل أسود n'a jamais pu atteindre لم يستطع البت الوصول le bouquet de son feuillage. كما نتكلم عن باقة أوراقية، كما نتكلم عن باقة أوراقها. طبعا باقة أوراق هاد الشجرة توجد في القمة. Je suis léger. أنا خفيف. في المؤنث نقول Je suis léger. أنا خفيفة. Je suis léger. أنا خفيف. Comme un bengali. طبعا في الكلمات المشروحة عندنا السيم المقصود بها le sommet يعني القمة le point le plus haut. كما نتكلم عن النقطة الأكثر علوا. المقصود القمة. ثم رأينا كلمة la pirogue. إذا المقصود به un bateau et trois élan. Un bateau et trois élan. إذا نتكلم عن سفينة ضيقة وطويلة. طيّة dans un tronc d'arbre. كما نقول أن ينحت في جذع شجرة. ينحت في جذع شجرة. نتكلم هنا عن قارب يصنع من جذع الشجرة. dans ce cerbinoir. الذي يستعمل السود. طبعا باليماكو هو لا يعرف إلا هذا النوع من القوارب، وعندما رأى السفينة إذن هو أطلق عليها نفس الاسم، لكن قال بأنها قارب كبير بونغالي التي عندنا سيتان وازو تو بوتي، إنه طائر جد صغير. إذن طبعا باليماكو يقول بأنه خفيف مثل هذا الطائر الصغير جدا، وبالتالي فهو لم يخشى على نفسه من السقوط. Je suis léger comme un bengali. أنا خفيف مثل طائر صغير. Je serai. طبعا je serai هذا ماشي لو فيرب اتر. Je serai لو فيرب اتر تكتب أ. Je serai لو فيرب اتر أو فيتور سامبل سوري تكتب اس أ. هنا عندنا اس أي. Je serai. المقصود بأنني سأعرف. أنا سأعرف جو سوري، أنا سأعرف جو سوري بيان، أنا سأعرف جيدا. بارفونيغ، بارفونيغ أتوصل أو أصل جيسكو بالم إلى الأوراق. طبعا نتكلم هنا عن أوراق النخيل. نكمل في الفقرة القادمة، حياكم الله وإلى لقاء قادم بإذن الله.